المفروض دلوقتي بعد ما كنت شايف مشكلة حفظ الكلمات كبيرة جدا وملهاش حل، تشوفها مشكلة عادية وتقدر تحلها. مالكش دعوة بالكتب دي لأنها حرفيا حشو على الفاضي. فحوالي على يوم الامتحان هتكون حافظ في رينج 11,000 كلمة 12,000 كلمة. انت هتدخل الامتحان حاطط رجل على رجل. سيبك من الكتب الخارجيه في شرح الجرامر، بس هقول لكم طريقه تضربوا بيها عصفورين بحجر. انتوا محتاجين دلوقتي في ثانويه عامه يبقى عندكم حصيله كلمات لغويه كبيره جدا، ومحتاجين تبقوا عارفين كلمات كتير انجليزي جديده بره المنهج، عشان امتحان اخر السنه مش بيبقى بس مقتصر على كلمات المنهج. ما ينفعش تبدا في جرامر ثالثه ثانوي على طول وانت ما تعرفش الجرامر بتاع الابتدائي والاعدادي، لان حرفيا بتوع الابتدائي والاعدادي هو اللي مترتب عليهم جرامر ثالثه ثانوي بس بتوسع. اهلا بيكم ثانويه عامه 2025، اتمنى تكونوا بخير. في الفيديو بتاع النهارده هنتكلم عن ماده الانجليش ونشوف كل المشاكل اللي بتواجهكم فيها ونحاول نحلها. وطبعا انتوا اللي مختارين محتوى الفيديو ده بناء ان انا نزلت لكم على المنتدى. هنبدا سلسله ازاي تذاكر كل ماده، وانتوا اخترتوا اول ماده نبدا بيها الانجليش. فقبل ما تشوف الفيديو ما تنساش تعمل لايك للفيديو وسبسكرايب للقناه، ويلا نبدا الفيديو. هنتكلم النهارده عن ازاي تذاكر انجليش وكل التفاصيل اللي فيه، سواء ما كنت شاطر في الانجليش نص نص، سواء ما تعرفش فيه اي حاجه، فالفيديو ده هيفيدك. اول حاجه نتكلم فيها الكلمات، ازاي تحفظ الكلمات، ازاي يبقى عندك حصيله كلمات لغويه كتيره. تاني حاجه نتكلم فيها الجرامر صعب عندك مش عارف تفهمه، هل الجرامر بتاع السنين اللي فاتت بيجي في الامتحان؟ هنقول كل حاجه. هنتكلم برضو عن السكيلز والقصه والقطعه والترجمه وكل حاجه حرفيا في امتحان اخر السنه هنتكلم عنها بالتفصيل. فتابع الفيديو من الاول للاخر وان شاء الله هيفيدك. اول حاجه عاوزه اتكلم فيها، انا عاوزه اغير فكرتكم من ناحيه الانجليش ماده سهله ومش ماده صعبه، وسهل جدا تجيب فيها درجات اخر السنه وسهل تتقفل. ومش مشكله بس حفظ الكلمات او فهم الجرامر، مشكله ابسط من دي بكتير وهنحلها في الفيديو ده. وعايزه اقول لكم حاجه، انا بدات مذاكره انجليش بجد. انا ما كنتش اخدت دروس خالص طول السنه، ما كنتش حفظت ولا كلمه، ما كنتش شفت ولا جرامر. بدات مذاكره فعليه في شهر 3، يعني قبل الامتحان ب3 شهور. جبت كام في امتحان اخر السنه؟ جبت 49 من 50، يعني نقصت درجه واحده بس في الامتحان، وده بسبب غلط تافه هقول لكم عليه اخر الفيديو. فصدقوني الانجليش مش ماده محتاجه كل الرعب اللي انتوا عاملينه من ناحيتها دي، هي مش كيمياء وفيزياء، ماده سهله وتتقفل اخر السنه. ولكن دلوقتي ان شاء الله هقول لكم بعض التريكس اللي تذاكروا بيها الانجليش هتخليكم تقفلوا اخر السنه. اول حاجه نتكلم عنها وهي الكلمات وحفظ الكلمات. انا عارفه ان دي مشكله كبيره جدا بتواجهكم، انكم مش عارفين تحفظوا كلمات. اول حاجه انا عايزه اقولها لكم النهارده في حفظ الكلمات بالذات، مش بمجرد النظر. يعني ما تجيش مثلا عندك 50 60 كلمه عايز تحفظهم، مش هتفضل تبص لهم كده وتقراهم وخلاص كده اتحفظت. حفظ الكلمات بيبقى بالورقه والقلم. عندك كلمه مثلا زي كلمه important، فانت عشان تحفظها هتفضل تكتبها كذا مره، 3 4 مرات لحد ما تثبت في دماغك. هتفضل تحفظها كده، وكل الكلمات اللي معاها في نفس الورقه هتفضل تكتب important restaurant، اي كلمه قصادك تفضل تكتبها كتير. وبعد ما خلاص اكدت ان انت حفظت ال5 6 كلمات اللي بتحفظهم في الوقت الحالي، هتجيب ورقه فاضيه وتفضل تسمعهم لنفسك. لقيت نفسك فاكرهم وعارف تكتبهم سواء سبيل او نطق صح، فخلاص انقل على الكلمه اللي بعدها. لقيت نفسك نسيت الكلمه او نسيت كانت بتتكتب ازاي، غلطت في السبيلنج بتاعها او ايا يكن، هتفضل تكتبها تاني كذا مره لحد ما تثبت في دماغك. حفظ الكلمات بيبقى بالورقه والقلم ومفيش طريقه غير دي. طب انت دلوقتي حفظت الكلمات ولكن نسيتها، يعني انت بتحفظ الكلمات في وقتها ولكن مثلا قبل الدرس المره الجايه بتكون نسيت الكلمات. علشان تحفظ الكلمات لازم تراجع عليهم مرتين. مرة أول ما ترجع من الدرس، أخدت الكلمات النهاردة في الدرس، هترجع على طول تقرأهم عشان تبقى فاكر النطق بتاع المستر وتنطقها صح، وتفضل تحفظ فيهم بالورقة والقلم وتكررهم كذا مرة لحد ما تحفظهم. خلاص حفظتهم قبل الدرس، بقى المرة الجاية هتجيب الكلمات تاني كلها وتبدأ تسمعهم لنفسك غايب من غير ما تقرأهم. لقيت نفسك مثلا حافظ بعض الكلمات وفي بعض الكلمات واقعة منك، هتبدأ تحفظ كل الكلمات تاني بما فيهم اللي انت حافظهم. مرة مع مرة هتلاقيك بتحفظ الكلمات والموضوع عندك بقى سهل. انت عارف لو مشيت على طريقه حفظ الكلمات اللي قلت لك عليها دي، انك مثلا تحفظ بعد الدرس وتحفظ قبل الدرس وتحفظ بالورقه والقلم وتكررها مع نفسك كل شويه، هتلاقي مشكله حفظ الكلمات عندك اتحلت، الموضوع بقى سهل. انتوا اللي مكبرينه من لا شيء. تاني حاجه، انت لازم يكون عندك حصيله كلمات لغويه كبيره جدا. وانت دلوقتي علشان الامتحان بتاعك اخر السنه مش بيبقى مقتصر على كلمات المنهج، ولكن مهم جدا تحفظ كلمات من المنهج. اول حاجه كلمات المنهج اللي هتحفظها هتبقى اللي هي مكتوب عليها important vocab في الكتاب الخارجي. دي الكلمات اللي تحفظها بس، سيبك من الكلمات التانية دي كلها، هقولك تعمل فيها ايه دلوقتي. اول حاجه الكلمات اللي مكتوب عليها important vocab دي هتحفظها صم زي اسمك، لان الكلمات دي اللي بيكون مثلا مركزه عليها كتاب الوزاره او موجوده في كتاب المدرسه. دلوقتي اقول لكم طريقه تضربوا بيها عصفورين بحجر. انتوا محتاجين دلوقتي في ثانويه عامه يبقى عندكم حصيله كلمات لغويه كبيره جدا، ومحتاجين تبقوا عارفين كلمات كتير انجليزي جديده بره المنهج، عشان امتحان اخر السنه مش بيبقى بس مقتصر على كلمات المنهج.
وفي نفس الوقت بيجيلكوا قطعتين اخر السنه مهمين جدا جدا عليهم 16 درجه ومحتاجين تكونوا فاهمين كل كلمه فيه. اول حاجه هرشحها لكم دلوقتي ابلكيشن اسمه reading conversation test، هحط لكم صورته هنا. الابلكيشن ده استخدمته في ثالثه ثانوي لما كنت بذاكر انجليش، كنت كل يوم مخصصها نص ساعه احل قطعه قبل ما انام، منها بستفاد منها كلمات جديده، والكلمه اللي اكون مش عارفاها بروح ابحث عن ترجمتها واكتبها في كشكول خارجي واكتب معناها جنبها وافضل احفظها قبل ما انام. وفي نفس الوقت كنت بمارس ان انا احل قطعه علشان لو جاتلي في امتحان اخر السنه اعرف احل اي قطعه بسهوله وماخدش وقت كتير فيها. كنت كل يوم 23 ساعه ونص بعمل فيهم اي حاجه، ولكن نص ساعه اللي قبل النوم بتوع القطعه دي كانت ثابته كل يوم اساسيه، منها بحفظ كلمات ومنها بحل قطع. وبالمناسبه انت لو حددت كل يوم نص ساعه تحل فيهم قطعه من دلوقتي لاخر السنه هيبقى عندك حصيله كلمات لغويه ممتازه، بلس ان لو جالك كلمات اخر السنه حتى لو مش عارفها او مش قادر تفهم الكلمه دي او ما ذاكرتهاش قبل كده، من خلال التخمين هتبقى مثلا عارف الكلمه اللي قبلها الكلمه اللي بعدها، هتحاول تستنتج الكلمه اللي مكتوبه ومش فاهمها دي من بين السطور، لان اوريدي انت حليت قطع كتير قبل كده، وكمان عندك حصيله كلمات لغويه انت حفظت كلمات كتير على مدار السنه، فبالنسبه لك الكلمه المجهوله هتقدر تخمن معناها بسهوله ومش هتاخد معاك وقت في الامتحان. انت عارف بعد ما قلت لك دلوقتي تحفظ الكلمات ازاي ويبقى عندك حصيله كلمات لغويه ازاي، هقول لك دلوقتي تحفظ كم كلمه في اليوم. يعني مثلا خلي كل يوم في رينج 50 كلمه. 50 كلمه مش كتير، انا هقول لك تقسمهم ازاي دلوقتي. اول حاجه احنا عندنا كم صلاه في اليوم؟ 5 صلوات. هنقسم ال50 كلمه على ال5 صلوات دول. اول حاجه في المعسكر بتاعنا انا بقول لك انك تصحى قبل الفجر بساعه. طبعا اللي ما شافش فيديو المعسكر بتاعنا يروح يشوف الفيديو اللي قبل ده ويدخل معانا التحدي. نكمل الفيديو. اول حاجه صلاه الفجر بتصحى قبلها بساعه. قبل صلاه الفجر تحفظ 5 كلمات، بعد صلاه الفجر تحفظ 5 كلمات تانيين. جت صلاة الظهر تحفظ قبل الظهر 5 كلمات وبعد الظهر 5 كلمات. وقبل ما تحفظ ال5 كلمات اللي قبل الفجر حاول تراجع على 10 كلمات اللي ذاكرتهم في الفجر، وبكده على مدار اليوم بقى العصر والمغرب والعشاء على مدار اليوم هتلاقيك حفظت ال50 كلمة ومبقتش صعبة، وزي ما كنت شايفة في الأول 50 كلمة احفظها ازاي، واحفظهم بنفس الطريقة اللي قلتلك عليها في أول الفيديو. المفروض دلوقتي بعد ما كنت شايف مشكله حفظ الكلمات كبيره جدا وملهاش حل تشوفها مشكله عاديه وتقدر تحلها، وقلتلك ازاي تتعامل مع حفظ الكلمات يبقى عندك حصيله كلمات لغويه كبيره جدا، وبرده ازاي تحل قطع. بالمناسبه انت لو من دلوقتي لحد يوم الامتحان ذاكرت كل يوم 50 كلمه، فحوالي على يوم الامتحان هتكون حافظ في رينج 11,000 كلمه 12,000 كلمه. انت هتدخل الامتحان حاطط رجل على رجل. تاني جزء هنتكلم عنه هو الجرامر. انت مش بتفهم جرامر، مش متأسس في الجرامر، ما تعرفش جرامر من تانية ابتدائي، انا هقولك دلوقتي تعمل ايه. اول حاجه ما ينفعش تبدا في جرامر تالتة ثانوي على طول وانت ما تعرفش الجرامر بتاع الابتدائي والاعدادي، لان حرفيا بتوع الابتدائي والاعدادي هو اللي مترتب عليهم جرامر تالتة ثانوي، بس بتوسع. هي نفس القاعده هي ولكن جايبلك بتوسع اكبر، جايب لك كلمات جديده فيها، طريقه استخدام اخرى غير اللي اخدتها، فلازم تكون عارف حتى نبذه عن الموضوع. وبالمناسبه ما تقلقوش انا عامله لكم بلاي ليست تحت هنا هحطها لكم في وصف الفيديو عباره عن مثلا كل القواعد بتاعه ثالثه ثانوي، ولكن بشرح مثلا الابتدائي والاعدادي حاجات بسيطه كده، كل فيديو وليكن نص ساعه. طب دلوقتي مثلا انت كنت بتذاكر جرامر او سمعت البلاي ليست اللي هحطها لك في وصف الفيديو، هتذاكر الجرامر بتاع ثالثه ثانوي ازاي؟ اول حاجه سيبك من الكتب الخارجيه في شرح الجرامر، سواء بقى المعاصر جيم اي كتاب خارجي اخر، مالكش دعوه بالكتب دي لانها حرفيا حشو على الفاضي. جايبين لك القاعده في 10 ورقات ومش بتيجي في الامتحان كل الكلام اللي هو كاتبه لك ده. القاعده بتيجي في الامتحان عباره عن الجرامر اللي في كتاب المدرسه. جرامر كتاب المدرسه مش بيخرج منه امتحان اخر السنه. هتذاكر الجرامر من كتاب المدرسه، مش معاك كتاب المدرسه نزله PDF من على جوجل وذاكر منه الجرامر. صدقني امتحان اخر السنه مش هيطلع من الجرامر ده، فوفر الوقت والجهد اللي هتبذله في مذاكره الجرامر اللي في الكتب الخارجيه اللي مش هيجي في الامتحان. ركز جدا على الجرامر اللي مكتوب في كتاب المدرسه. طيب دلوقتي انت هتسمع كلامي وهتذاكر الجرامر من كتاب المدرسه. طب بالنسبه للاسئله اللي بعد الجرامر اللي في الكتب الخارجيه هتحلها ازاي وانت مثلا مذاكرتش كل القاعده زي ما مكتوبه في الكتب الخارجيه؟ اول حاجه مش معنى ان انا قلت لك ما تذاكرهاش انك مثلا ما تذاكرهاش خالص، مش هتقراها، مش هتعرف عنها حاجه. انت اوريدي هتشرح لك في الدرس فتكون عارف عنها فكره. اقراها بس ما تهتمش وتتعمق فيها، ركز بس على كتاب المدرسه. انما عشان تحل الاسئله اللي على الجرامر في الكتب الخارجيه لازم تكون عارف حتى لو نبذه سريعه على اللي هو شرحه عشان تعرف تحل. طيب دلوقتي انت مش بتفهم الجرامر ولا بتعرف تحل عليه ولا عارف تتعامل معاه خالص، هتذاكره ازاي؟ اول حاجه سواء كنت بتاخد سنتر او اونلاين ما فرقتش كتير. اخدت النهارده وليكن في الدرس قاعده ويل وجوينج تو. اول ما تروح بيتكو هتبدا تقرا القاعده لوحدك وتبدا تلخصها في نص صفحه او صفحه بالكتير فيها اهم الحاجات اللي انت استفدتها، وتبدا تحل على طول. بعد ما قرات القاعده وجيت من الدرس ابدا حل.
طبعا طبيعي حتى بعد ما فهمت الدرس وعملت الملخص انك تغلط في الاسئله، ولكن مع الممارسه وانك تحل كتير في الجرامر مستواك هيعلى وهتعرف تحل كويس وغلطتك هتقل. اعتقد دلوقتي ان انا حاولت احل معاكم اكبر مشكلتين بالنسبه لكم في الانجليش، وهو الكلمات والجرامر، وقلت لكم ازاي تتعاملوا معاهم. وبالمناسبه في امتحان اخر السنه الاتنين ب16 درجه، يعني مش محتاجين كميه الرعب اللي انتوا خايفين منه ده. طب دلوقتي نيجي للقطعتين، القطعتين برضو ب16 درجة في الامتحان، يعني لو ضمنت 16 درجة في القطعتين و16 درجة في الجرامر والكلمات اعتقد وصلنا في 32 درجة وعدينا نص الامتحان. طبعا نتعامل مع القطعتين ازاي؟ اول حاجة انا قلت لكم استخدموا ابلكيشن reading conversation test اللي انا حطيت لكم صورته هنا. الابلكيشن ده هيساعدكم انكم تحلوا القطعه بسرعه، ويخليكم تتعاملوا مع قطعه اخر السنه كانها قراءه متحرره بالعربي تعرفوا تحلوها. بالمناسبه هي بتيجي صعبه شويه، مش صعبه قوي، بس بتيجي مثلا تفكير نقدي، عايزه حد فاهم انجليش، فاهم ايه الكلام اللي مكتوب، مش هياخد حاجه كوبي بيست يحطها. فلازم يكون عندك حصيله كلمات لغويه كويسه جدا، وانا قلت لك تعملها ازاي في اول فيديو. اي كلمه جديده تقابلك اكتبها في كراسه خارجيه وافضل احفظها. وممكن ارشح لكم دلوقتي فيديو تشوفوه علشان تعرفوا تحلوا الاسئله التفكير النقدي اللي بتيجي في القطعه، وهو فيديو بتاع مس ماي للريدنج. مهم جدا تسمعوه، هيساعدكم جدا وهيعلي مستواكم جدا في الريدنج، انصحكم تشوفوه. نيجي دلوقتي نتكلم على باقي الامتحان، وهو السكيلز والقصه والترجمه. اول حاجه الترجمه بتبقى معتمده على حفظك للكلمات وحصيلتك اللغويه، زي ما قلت لك اول فيديو ازاي يبقى عندك كلمات كتير وحصيله لغويه كويسه. وبرضه هقول لك تريكات كده في اخر السنه في الفيديو اللي هيبقى ايام المراجعه النهائيه، ازاي تحلوا الترجمه دي حتى لو مش حافظين الكلمات. طب بالنسبه للقصه، القصه ممكن تسمع لها فيديو ساعه او حاجه او نص ساعه يلخص لك القصه كلها وتبقى عارف احداثها، لانها بيجي عليها سؤال او اتنين في الامتحان، وغالبا لو فاهم القصه بتحكي عن ايه هتعرف تجاوب عليهم. بس احفظ كلمات القصه لانها مهمه وبتيجي في الامتحان، بتيجي في التشوز. كده خلصنا الترجمه والقصه، ندخل دلوقتي على السكيلز. هعتبرك دلوقتي ما تعرفش اي حاجه في السكيلز خالص، لا في اولى ثانوي ولا في ثانيه ثانوي، ولا تعرف عنها حاجه، ولا تعرف يعني ايه سكيلز اصلا. فارشح لك دلوقتي فيديوهين للسكيلز، اول فيديو لمستر شريف المصري، تاني فيديو لمس ماي. الاثنين احسن من بعض، والاثنين شارحين كل حاجه بتريكات مهمه جدا، لو قدرت تسمعوا الاثنين خير وبركه. دلوقتي بعد ما اتكلمت معاك على كل جزء في المنهج وقلت لك تتعامل معاه ازاي، سواء كلمات، جرامر، سكيلز، قطعتين، ترجمه، قصه، كل حاجه، دلوقتي هقول لك ايه الكتب اللي بتيجي منها امتحان اخر السنه. اول الكتب اللي انا حليتها واسئلتها قريبه جدا من امتحان اخر السنه. طبعا انا قلت لكم ان انا ذاكرت انجليش من اول شهر 3، فطبيعي ما كنتش حليت الكتابين اللي انا اشتريتهم عشان كنت في مراجعه نهائيه وكنت مراكمه مواد، كان حوار وليله. فانا عملت ايه؟ حليت جزء من كتاب جيم وجزء من كتاب المعاصر. طب بالنسبه لي ارشح كتاب جيم ولا كتاب المعاصر؟ فانا بصراحه ارشح الكتابين من اول السنه، الاتنين كويسين جدا جدا ومهمين جدا جدا تجيبهم، ولكن المعاصر اعلى شويه بصراحه من جيم، يعني اسئلته مستويات عليا اكتر، وبصراحه مش كلها بتيجي في الامتحان. كتاب جيم هو اللي اسئلته معاييره زي امتحان اخر السنه، ولكن لو جبت الاتنين وحليتهم فيعلوا مستواك جدا جدا. جينا دلوقتي لاخر سؤال معانا في الفيديو، هو تسمع مين في الانجليش. اول حاجه انا اقولك كنت بتابع مع مين، وهقولك برضو بعض المدرسين اللي ممكن تتابع معاهم. انا كنت بتابع مع مستر حسن نجار، وكان بالنسبه لي كويس جدا جدا جدا، لان انا واحده بتحب الانجليش وبالنسبه لي ماده سهله اصلا، وكنت رايحه امتحان اخر السنه في الانجليش مع اني مذاكراه في 3 شهور كاني خارجه مع اصحابي، ما كنتش قلقانه ولا متوتره ولا اي حاجه، ولا امتحان ثانويه عامه. فبالنسبه لي الانجليش حاجه كده يعني ايه، تسليه. فكان مستر حسن نجار بيشرح كل كلمة في الانجليش بالتفصيل الممل، كان كاتب لك كلمات يعني عدد من الكلمات لا يعد ولا يحصى. الجرامر شرح القاعدة الواحدة كاتبه حرفيا يجي في 20 صفحة، يعني تخيل بقى الجرامر الواحد واحنا معانا 12 يونت، فالموضوع كان كبير اوفر، ولكن كنت مستمتعة بالمذاكرة عشان بحب الانجليش زي ما قلت لكم. ولكن انت لو مش بتحب الانجليش وشايف ان مثلا ماده تقيله، حتى بعد ما قلت لك الحاجات دي عيب والله، بس لو شايف انه برضو ماده تقيله عليك وانك عايز حد يكون معاك واحده واحده وكده، فانا رشح لك مس مي. مس مي شرح السنه دي ما شاء الله كويس جدا جدا، انا رشحتها لاخويا يسمعها والله. شرحها مبسط، بتشرح بابسط حاجه ممكن تتخيلها، بتشرح شرح مبسط جدا وتقدر توصلك المعلومه وتفهم الانجليزي بسهوله منها جدا. هتقولك السكيلز ازاي تتعامل معاها، الريدنج، الباراجراف او الاساي، الترجمه، كل حاجه حرفيا هتتعامل معاك بيها باسلوب مبسط تقدر تقنعك وتدخل المعلومه جوه دماغك. فبجد هي كويسه جدا جدا، فانا ارشحها. لو مش بتفهم من مس مي ممكن ارشح لك مستر شريف المصري. مستر شريف المصري في الانجليش
تحفه برضو. انا كنت بتابع معاه مع مستر حسن نجار، يعني كنت بشوف له بعض الحاجات كده، يقول لك فيديو مجمع للسكيلز، فيديو مجمع ترجمه، الحاجات دي كنت بتابعه ولقيت شرحه كويس جدا ومتمكن من الماده برضو. فانتوا قدامكم دلوقتي مستر حسن نجار ومس مي ومستر شريف المصري، تقدروا تتابعوا معاهم. التلاتة احسن من بعض بصراحه، والتلاتة كويسين جدا جدا ويقدروا يوصلوا المعلومه ليكم بسهوله، ولكن كل واحد وقدرته على الفهم. اعتقد دلوقتي ان احنا وصلنا لنهايه الفيديو بعد ما قلت لك ازاي تحفظ الكلمات وتذاكر الجرامر والسكيلز والاساي والترجمه وكل حاجه بالتفصيل الممل. عارف لو جيت قلت الانجليش صعب ولا مش فاهمه يبقى عيب والله. انا شرحت لك كل حاجه وازاي تتعامل معاه. وطبعا لو وصلتوا لنهايه الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وسبسكرايب للقناه، ومع السلامه.